هذا القوم، هذا الهيشر، المراكه هذو ما راهم في المستوى اخلاقيا، ما مش في المستوى اخلاقيا. الشخصية الجزائرية هو انه يلصق ما به اللي عنده، يلصقها في الاخرين، يعني هذه حاله نفسية خاصة عند الجزائري. هذيك هي. من يقرر ومن يتحكم وهو فوزي القجع. قول اللي كيف ما بغات تكون الجنسية نتاعو، اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام سلامه، صدق الله العظيم. لا لا. المروك راهو يوضر في وقته. التمارة القراعة ولد حديد. هم معنا الشهداء، هم موجودين لنا. وقال لك معاهم الشهادة، واش كيقولوا هذا؟ اسمع اسمع. وكريشي نوض قول لهم راني لنا. نوض الشهيد شهد معانا صاحبي. لا لا خويا، هارب ليهم هارب ليهم هارب ليهم. انت هاو بخوش. سير اصاحبي سير، الله يعطيك المسخ سير. قصة الصخرة طائرة التي حملت على ظهرها الشيخ عبد العزيز بن حاج وانطلقت من بلدية شرف الجلفة وحطت بمكة المكرمة. اسمع اسمع عاوتاني حشرة مزايدة، اسمع. اسمه هشام، طاحت عليه هذه الحجرة، هذه الحجرة طاحت على القاوري، القاوري مات يعني ثم. واش داروا يعني الاستعمار الفرنسي انذاك؟ يعني دار محكمة وبدا يحاكم في هذا الحجر. والحشرة منين دار لها محكمة ما دارتش محامي. داروا لها يعني محكمة avec évidemment le juge هنايا، وجابوا الشعب باش يشوف باللي هذه الحجرة الاستعمار الفرنسي حكم عليها à perpétuité، بالسجن المؤبد. ارواح. زوج نجمات، l'insigne تاع هنايا تاع الجزائر، شو l'insigne تاع la CAF منو، l'insigne تاع la CAF منو، بس عندك خوتي ثاني made in Morocco. وفرحان قوي. شو هاد الصطاد هذا اللي راه مورايا؟ هاد الصطاد نتاع المغرب تاع طنجة، صطاد غير كارينه. إيه قال لك صطاد مكري، قال لك كارينه على الاسبان، قال لك ما بنيناه ما والو. والشركات الاسبانية راهو بداو ال démontage نتاع الصطاد وراهو يدوا صوالحهم. ها هو الزوب، ها هو شي داوه. لقد يئسوا من العرب، لقد يئسوا من أمة شو عينو كي دايرة، شو عينو راكدين، شو الإسلام، لقد يئسوا من أمة العروبة، لقد يئسوا أحباب رسول هذا راه فايق متمر بالقرعوبي بان ليا. خطابات ديال 1900 ورجع للور، اسمع اسمع. الله. ولهذا شنو قالوا لقد انقطع لنا السبب إلا من الجزائر. قام ارقب، شو عينو راكدين، قام ارقب خطابات ديال شحال هادي، اسمع اسمع. ليس لنا في الأرض إلا الله في السماء، والجزائر في الأرض. الارض اصاحبي مالك وحالتي. انا نعتبر نفسي ابن الشيخ امون. لعنة امون عليكم. صنع العش نتاعو من علم فرنسا. واش دارت فرنسا يا رسول الله؟ ألقت القبض على هذا الطير وقصت جناحيه وأدخلته في السجن مع المجاهدين. هذا الطير يا أحبة رسول الله وهو اللقلق. هذه شجرة البلوط التي لا تزال شامخة رغم مرور السنين. لم يجد الشهيد وابنه المجاهد مأمنا من العدو الفرنسي سوى هذه الشجرة، حيث يدخل بداخلها وتحتضنه كالأم المفجوعة عن ابن. شجرة البلوط لا تزال راسخة في نفوس سكان منطقة الجندوزة الذين يعتبرونها شجرة مجاهدة ويتمنون حمايتها. الجزائر أغنى بلد في العالم. هضرنا على الحديد السماوي، المعدن الوحيد في العالم اللي سماوي يطيح من السماء. هذا الجزائر عندها الحديد والاخرين ما عندهمش. كاين سبب، لان الجزائر قلب الارض، مهد البشرية، واغنى بلد طاقة، طاقة مائية. شاهد خوتنا، هذه ماشي غزة، هذه شلف exacte السعادة الجزائرية المية، حشموا شوية رانا كنجور بلا ما bizarre. قال لك قاوريه فوطيل، هذا سائحه فرنسية في الجزائر فوطيل. Dans un hôtel en Algérie, regardez ça. Je viens d'arriver et j'ai été surprise. ما كاينش الماء يا جدك انا ري. قال لك ما فيش الماء يا شوها الشوها السياح الشوها صاحبي. C'est normal en Algérie ou c'est juste شو تحية الجزائر. ناري ناري قال لك جزائري هو اللي اخترع تيك توك. نرجعوا للتيك توك اللي اخترعوا وبدعوا هو محمد صحراوي. محمد الصحراوي قال لك هو اللي صاوب تيك توك. في كلمات واللي فهمها درك ولا تيك توك. وين اش كياكلوا هاد العلامات؟ قال لك محمد الصحراوي هو اللي اخترع التيك توك والفيسبوك وفي المروكي البوك. جوارينا هارب لهم الفريخ. حديقة الحيوان في الجزائر. رحنا نضربوا تحويسه Jardin d'Essai، حبسنا نشوفوا هذا الاسم، هذا اسم حصان قزم او بوني. هيا نشوفوا البوني كيفاش داير. ما لا غير صح. بصح حليلي حمار. جاتني سفيرة la Suisse وقالت لي بلادكم خير من بلادنا. رسالة القنوات الجزائرية complet كامل من اليتيمة وجيب شوف هي تحكيو الحقيقة تاعنا حنايا كشعب جزائري كيف رانا عايشين. يا درك نوليو حنا نصوروا ونحطوا في مواقع التواصل الاجتماعي ونعتوا للمسؤولين اللي راهم ساكنين في كليب ديبا وموريتي، نعتوا لهم كيف رانا عايشين في الجزائر. البلاد تباعت خلاص ما بقى والو. راني فارح اخويا بالكاسه والكاس تاع الزيده، راني فارح اخويا بارك الله فيكم، رانا فرحين رانا فرحين جبناه رانا جبناه او جابوا السيمي. تحيا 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 الزيت تحيا الزيت نعقب ان شاء الله. انا مواطن جيت la supérette هذه تاع بوهراوه هنا، جابوا الزيت قالوا راه كاين الزيت، جيت ديت بدون زيت ها هنايا. ان شاء الله تكون الايامات القادمة ان شاء الله تكون شوية المواد الغذائية الاساسية هذه تكون بتوفرات باش هاي la chaîne باش تدي بدون زيت la chaîne. الزلط والتفرعين الزلط والتفرعين. خوت ما تنساوش تدعمونا وتخليونا لايك واشتراك في القناة باش تدعمونا وباش في نفس الوقت نفضحوا هاد المهزلة اللي كيدير فيها هاد الاعلام ديال الكابرانات. وحاجه اخرى خوتي بغيت نوصل واحد الرسالة للنظام ديال الكابرانات، شدوا علينا هاد الحماق ديروا لهم شي سبيطار صاحبي في الجزائر، ديروا لهم سبيطار موحد جمعوا علينا الميكروبات كاملين دخلوهم. ما يمكنش لا يعقل هادشي نبقاو نسمعوا فيه صباع شي صاحبي في الوسائل وفي الاخبار الرسمية. هاد الحماق هذا.